الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في مجموعة التميز 2021. سنبدأ معكم إن شاء الله شرح الدرس الرابع من دروس منهج الرياضيات، قاعدة توبيتال ومشتقة الاقتران الأسي واللوغاريتمي. وسيكون معكم المشرف أستاذ جهاد محمد عدوان، مديرية التربية والتعليم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ معكم اللقاء اليوم وفي البداية مع مراجعة سريعة لملخص وحدات قواعد الاشتقاق. كما تشاهدون، إذا كان الاقتران ثابت فإن المشتقة الأولى تساوي صفر. إذا كان الاقتران يساوي س فإن المشتقة الأولى تساوي واحد. إذا كان ج مضروب في اقتران ق س فإن المشتقة ج في ق شرط، يعني ج نتركها كما هي ثم نضربها في اشتقاق ما بعدها اللي هو ق شرط. اشتقاق جمع أو طرح اقترانين ق س زائد أو ناقص ه س هو ق شرط س زائد أو ناقص ه شرط س. ويمكن تعميم القاعدة لأكثر من اقترانين. مشتقة حاصل ضرب اقترانين مثل ق س ضرب ه س هي عبارة عن ق س ضرب ه شرط س زائد ق شرط س فيها س، يعني الأول في مشتقة الثاني زائد الثاني في مشتقة الأول. س أس ن مشتقتها ن س أس ن ناقص الواحد. قسمة اقترانين لام س على ميم س مشتقتها المقام وهو ميم س في مشتقة البسط لام شرطة س ناقص البسط لام س في مشتقة المقام ميم شرطة س على مربع المقام ميم س الكل تربيع. تعرفنا كذلك على المشتقات العليا. كما تشاهدون، إذا كان الاقتران ق س فإن المشتقة الأولى تكتب على صورة ق شرطة س، والمشتقة الثانية ق شرطتين س، والمشتقة الثالثة ق 3 شرطات س. أما إذا كان الاقتران ص يمكن كتابة المشتقة على الصورة ص شرطة، أو المشتقة الثانية ص شرطتين، والمشتقة الثالثة ص 3 شرطات. إذا كان الاقتران على صورة ص أيضا يمكن كتابة المشتقة الأولى على صورة د ص د س، والمشتقة الثانية د تربيع ص د س تربيع، والمشتقة الثالثة د تكعيب ص د س تكعيب. أما إذا كان الاقتران على صورة ق س أيضا يمكن كتابة المشتقة الأولى ق واحد س بشرط وضع الواحد بين قوسين، كذلك المشتقة الثانية وضع الاثنين بين قوسين، والمشتقة الثالثة وضع ثلاثة بين قوسين. ونرجو الملاحظة ملاحظة هامة جدا، الفرق بين د ص د س الكل تربيع وبين د تربيع ص د س الكل تربيع. يعني لو قلنا د ص د س الكل تربيع هذا معنى مربع المشتقة الأولى، بينما د تربيع ص د س تربيع معنى المشتقة الثانية. وتعرفنا في الدرس الثالث على مشتقة الاقترانات المثلثية، حيث إذا كان الاقتران ق س هو ج س فإن مشتقتها هي جتا س. أما إذا كانت جتا س مشتقتها سالب ج س، وإذا كانت ض س مشتقتها ق تربيع، وإذا كانت ق س مشتقتها ق س ض س. أما إذا كانت قتا س فإن مشتقتها سالب قتا س ضتا س، وإذا كانت الاقتران ضتا س فإن مشتقتها سالب قتا تربيع س. وملاحظة أن ما تحتوي حرف التاء مثل الجتا والقتا والضتا الناتج يكون بالسالب، أي أن المشتقة تكون. ننتقل الآن إلى الدرس الرابع، وهو قاعدة لوبيتال ومشتقة الاقتران الأسي واللوغاريتمي، والبداية مع الاقتران الأسي واللوغاريتمي وخواصه. مشتقة الاقتران الأسي واللوغاريتمي نبدأ بتعريف العدد النيبيري، وسبق دراسته في الصف العاشر، وهو عدد غير نسبي قيمته التقريبية ها تقريبا 2.7، ويحقق العلاقة الآتية: نهاية هاء السين وهو اقتران أسي ناقص واحد على س عندما س تؤول لصفر يساوي واحد. وسنتحدث عن هذه العلاقة إن شاء الله لاحقا. ونورد بعد خصائص الاقترانين اللي هو الاقتران الأسي الطبيعي مجاله ح، وسبق دراسة هذه الخواص في مراحل الإعداد والعاشر الصف العاشر. أولا هاء السين ضرب هاء الصاد تساوي هاء السين زائد صاد. عند الضرب تجمع الأسس. نلاحظ أن الأساس هنا هاء. في المرحلة الإعدادية كنا نقول أن الأساس ألف.
في التوجيه إن شاء الله سنكون الأساس باستمرار ودوما ها. إذا ها أس س ضرب ها أس صاد تساوي ها أس س زائد صاد، وهي نفس العملية، السين أس والصاد أس، عند الضرب تجمع الأسس. كذلك ها أس س على ها أس صاد، عند القسمة تطرح الأسس وتكون ها أس س ناقص صاد. ونذكر أننا سنتعامل مع الأساس دائما هو ها. الخاصية الثالثة هي هاء السين كل الصاد وتساوي هاء السين صاد. أما الرابعة هاء الصفر تساوي واحد. ونضيف الخامسة هاء أس لوغاريتم السين، الأساس ها بتساوي س، حيث س أكبر من صفر، ويشترط دائما أن يكون ما بداخل اللوغاريتم دائما موجب. وها إذا كانت مرفوعة على اللوغاريتم أي شيء يكون الناتج هو هذا الشيء. يعني ها أس لوغاريتم أي اقتران بنضيع اللوغاريتم مع الها ويبقى اللوغاريتم. نكرر، ها أس لوغاريتم السين الأساس ها تساوي س. يعني باختصار يمكن شطب الها مع اللوغاريتم ويبقى س. ننتقل الآن إلى الاقتران اللوغاريتمي الطبيعي ومجاله ح موجب. القانون الأول لوغاريتم السين صاد الأساس ها تساوي لوغاريتم السين زائد لوغاريتم الصاد. الثاني لوغاريتم السين على صاد الأساس ها تساوي لوغاريتم السين الأساس ها ناقص لوغاريتم الصاد الأساس ها. وأذكر أيضا مرة ثالثة ورابعة أننا سنتعامل مع الأساس ها فقط. القانون الثالث أو الخاصية الثالثة للاقتران اللوغاريتمي، لوغاريتم السين أس نون الأساس ها هي نون لوغاريتم السين الأساس ها، وأيضا يجب أن تكون س أكبر من صفر. الرابع وهو يشبه الخامس في الاقتران الأسي وهو مهم أيضا، لوغاريتم الهاء أسي الأساس ها تساوي س، يعني يمكن شطب الهاء مع اللوغاريتم ويبقى س. نود أن أضيف أيضا لوغاريتم الواحد الأساس ها يساوي صفر، ولوغاريتم الهاء الأساس ها تساوي واحد. أرجو مراجعة هذه الخواص لنتمكن من فهم مشتقة الاقتران الأسي واللغة. نبدأ الآن في الدرس ونتعرف على قواعد الاقترانات الأسية واللوغاريتمية. أولا نبدأ بشكل تحويل الصورة الأسية إلى لوغاريتمية، وهذه القاعدة سبق دراستها. إذا كان صاد تساوي هاء السين فإن لوغاريتم الصاد الأساس ها بتساوي س، حيث صاد أكبر من صفر، أي أن صاد هو العدد والها هو الأساس وسين هو الأس. وتقرأ لوغاريتم الصاد أي لوغاريتم العدد الأساس ها تساوي س، ونذكر أن صاد وهو العدد دائما موجب. إذا للتحويل من الصورة الأسية صاد تساوي هاء السين تكتب بالصورة اللوغاريتمية لوغاريتم الصاد الأساس ها يساوي س. ويمكن العكس، إذا كان لدينا لوغاريتم الصاد الأساس ها تساوي س يمكن تحويلها إلى صورة أسية على النحو صاد تساوي هاء السين. نبدأ بالقواعد، قواعد الاشتقاق كما هو مقرر معنا. إذا كان قاف س يساوي هاء السين فإن قاف شرط س تساوي هاء السين. وأعتقد أن هذه القاعدة قاعدة سهلة جدا، أي أن الاقتران الأسي وهو هاء السين مشتقته تبقى هاء السين كما هي. نكرر، إذا كانت قاف س اقتران يساوي هاء السين فإن المشتق قاف شرط س تساوي هاء السين، أي أن مشتقة الهاء السين تساوي هاء السين. ننتقل إلى قاعدة رقم 3 وهي تخص اللوغاريتمات. إذا كان قاف س بيساوي لوغاريتم السين الأساس ها وسين أكبر من صفر، أي أن العدد أكبر من صفر وهذا بديهي، فإن المشتقة تساوي واحد على س. إذا ندرس اليوم قاعدتين جديدتين تضاف إلى قواعد الاشتقاق السبعة ومشتقات الاقترانات المثلثية الستة، وهي مشتقة الاقتران الأسي قاف شرط س بتساوي هاء السين، ومشتقة الاقتران اللوغاريتمي وهي واحد على س. وهذه القواعد تحفظ جيدا. ننتقل إلى الأمثلة، والمثال الأول هو ليكن قاف س بتساوي س تربيع ناقص هاء السين جد قاف شرط صفر. وهنا نذكر أنه سبق دراسة قواعد الاشتقاق كما تشاهدون اقتران كثير حدود واقتران أسي حسب الدرس الجديد. ولإيجاد قاف شرط صفر يجب أن نوجد قاف شرط س بداية. قاف شرط س نشتق السين تربيع هي 2 س
ناقص الهاء السين تبقى كما هي هاء السين حسب القاعدة الموضحة أمامكم، قاعدة رقم 2. إذا قاف شرطة س تساوي 2 س ناقص هاء السين، نستطيع إيجاد قاف شرطة صفر بالتعويض عن كل س تساوي صفر في المشتقة، فتكون 2 ضرب صفر ناقص هاء الصفر وتساوي صفر ناقص واحد تساوي. ننتقل إلى مثال رقم 2. إذا كان صاد تساوي س لوغاريتم س أساسها، أوجد د صاد د س عندما هاء س تساويها. وننتبه جيدا ما هو المقصود عندما هاء س تساويها. المقصود أنه حسب المعلومات السابقة في المرحلة الإعدادية، إذا تساوت الأساسات تساوت الأسس. إحنا لدينا هاء س تساوي هاء أس واحد، إذا س تساوي واحد، ولذلك كأن المطلوب هو أوجد د صاد د س عندما س تساوي واحد. نكرر، المطلوب إيجاد د صاد د س عندما هاء س تساوي أي هاء س تساوي هاء أس واحد. إذا تساوت الأساسات تساوت الأسس، أي أن المطلوب هو إيجاد د صاد د س عندما س تساوي واحد. الاقتران لدينا صاد تساوي س لوغاريتم السين المشتقة. نلاحظ هنا أنها حاصل ضرب اقترانين، حاصل ضرب اقترانين. س مضروبة في لوغاريتم الس الأساس ها، الأول وهو س، والثاني لوغاريتم الس مشتقة واحد على س زائد الثاني لوغاريتم السين في مشتقة الأول. نعيد كمان مرة، الأول في مشتقة الثاني، الأول س ومشتقة لوغاريتم السين هو واحد على س، زائد الثاني لوغاريتم السين أساسها في مشتقة الأول وهو س مشتقتها واحد. إذا الناتج يصبح بعد الاختصار واحد زائد لوغاريتم السين. هذه هي المشتقة بشكل عام، لكن كما قلنا أن س لدينا واحد، عندما تساوت الأساسات تساوت الأسس. إذا نعوض عن س بتساوي واحد في العلاقة، وبالتالي يكون د صاد د س تساوي واحد زائد لوغاريتم الواحد الأساسها. وحكينا إنه لوغاريتم الواحد أساسها تساوي صفر، نسجلها ملاحظة، واحد زائد لوغاريتم الواحد أساسها أي واحد زائد صفر يساوي واحد. وأعتقد أن هذا مثال. ننتقل إلى مثال رقم 3، والمطلوب جد د صاد د س فيما يلي. سنطبق اشتقاق اللوغاريتمات في هذا المثال. جد د صاد د س عندما تكون صاد تساوي 3 س لوغاريتم السين الأساس ها. كما تشاهدون أيضا حاصل ضرب اقترانين، الأول هو 3 س والثاني هو لوغاريتم السين الأساس ها. نتعامل مع حاصل ضرب اقترانين، الأول 3 س ومشتقة الثاني هو واحد على س، زائد الثاني لوغاريتم السين الأساس ها مضروب في مشتقة الأول 3، وبعد الاختصارات يصبح الناتج 3 زائد 3 لوغاريتم السين الأساس ها. إلى الفرع الثاني من السؤال، وهو جد د صاد د س عندما صاد تساوي واحد ناقص 2 لوغاريتم الس الأساس ها على لوغاريتم الس الأساس ها. نلاحظ هنا أن الاقتران أو القاعدة هي عبارة عن مشتقة قسمة اقترانين. البسط هو واحد ناقص 2 لوغاريتم الس الأساس ها، والمقام هو لوغاريتم الس الأساس ها. ونطبق القاعدة كما درسنا سابقا، د صاد د س تساوي المقام وهو لوغاريتم الس الأساس ها مضروبة في مشتقة البسط. تعالوا نشوف مشتقة البسط، الواحد مشتقتها صفر، وسالب 2 لوغاريتم الس الأساسها مشتقتها سالب 2 تبقى كما هي، ومشتقة اللوغاريتم واحد على س، أي أن مشتقة البسط واحد ناقص 2 لوغاريتم الس الأساسها هي سالب 2 في واحد على س، أي سالب 2 على س. المقام هو لوغاريتم الس الأساسها مضروبة في مشتقة البسط سالب 2 على س، ناقص البسط وهو واحد ناقص 2 لوغاريتم س أساسها مضروب في مشتقة المقام، ومشتقة اللوغاريتم هو واحد على س على مربع المقام. بعد التجميع والاختصارات يصبح الناتج كما تشاهدون. نشطب سالب 2 لوغاريتم س أساسها مع موجب 2 لوغاريتم س أساسها، ويكون الناتج سالب واحد على س في لوغاريتم السين الأساسها الكل تربيع. أترككم الآن مع تدريب. حاول أن تحل
جدل صاد دل س فيما يلي: ألف صاد تساوي س تربيع زائد 3 هاء س، وباء صاد تساوي س تكعيب في هاء س، جيم صاد تساوي 2 هاء س على س زائد 1، وصاد تساوي هاء س مضروبة في جا س. ننتقل الآن إلى التمارين. أرجو منكم حل هذه التمارين جيدا. جدل صاد دل س فيما يلي: ألف صاد تساوي 3 س زائد لوغاريتم س الأساس ها. باء صاد تساوي 2 س أس 5 ناقص 3 الكل في لوغاريتم س الأساس ها. نلاحظ هنا أن 2 س أس 5 ناقص 3 هي الحد الأول أو المقدار الأول، ولوغاريتم السين هو الثاني. جيم صاد تساوي س تربيع هاء سالب 3، وننتبه جيدا للفرع جيم. دال صاد تساوي هاء السين على هاء السين زائد 1. ها صاد تساوي س تربيع لوغاريتم الهاء السين الأساس ها. أيضا هنا ننتبه للفرع ها، هو سؤال للمتميزين والمتفوقين. واو صاد تساوي هاء السين على ضاء س. بعد الانتهاء من إيجاد مشتقة الاقترانات الستة، أرجو منكم حل هذا الإثبات وهو مهم جدا وبسيط. إذا كانت صاد تساوي هاء السين جا س، أثبت أن صاد شرطتين ناقص 2 صاد شرطة زائد 2 صاد تساوي